عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم يا خوتي رانا في جومبو نشوفو les prix تاع المواد الغذائية. Bon نبداو بالفاكهة. راه عندنا الكيوي، عندك 4.21 الكيلو. ها عندنا التفاح 3.29 الحبة. اناناس 2.99 الحبة. هنا عندنا ثاني العنب 2.29 la boîte فيها 500 غرام. عندنا تشينا يا خوتي فيها 2 كيلو، راهي دير 2.99. هادي هنايا راهي دير 1.99 الكيلو. هادي mandarine 2.69 الكيلو. شوف الخوخ يدير 3.99. عندنا تفاح 2.49، هذا فيها كيلو عطل. هذه هنايا 1.79 الكيلو. هذا منا هذيك 1.49، الله يبارك ما شاء الله. هذه هنايا 3.19 كيف كيف الكيلو. ال pomme verte 2.29 كيف كيف هذا في الكيلو. ال banane هذا من راه يدير 1.99، فيها 850 غرام. هذه منا هذوك اللي راهم الفوق راه يدير 1.49 الكيلو. يعني اخوتي les prix كيفاش نقولو normal، parce que هنا يتوشي salaire base في هولندا، ال salaire base كامل يتوشي minimum 1 يورو الساعة، صافي الاسعار في متناول الجميع. نشوفو الخضرة.